الحلقة 26 من مربى العز. مناع بيقول في حدا حاول يقتلني، وأكيد اللي بده يتخلص من فارس وزين هو نفسه اللي بده يقتلني كان، وله دار مع زعماء الحارة. لهيك هو كل القصص يلي صارت معنا، وهو ورا علقة الحارة مع عشيرة العرب. ملكة بالبيت وبتزورها الساحرة وبتحط العمل ببيتها. ملكة بتشوفها وبتاخد العمل للشيخ مالك. جواهر بتطلب من الحكم دار انه يمسكوا زيد كمان. مناع بحط زين بغرفة ورد وبيقول له ما بتطلع شو ما صار من البيت. زبال الحارة بيشوف قميص غالب اللي كله دم بالزبالة وبياخده لعند الزعيم أبو علاء. لما مناع بيشوفه بيقول هاد نفس القميص يلي حاول يقتلني، وبيقولوا القميص لبيت المكتوي. أم سلمى عم تبكي وبتترجى أبو سلمى يرجع لها فارس. هاي أحداث الحلقة لليوم، حطوا like. هاي الأحداث، حطوا like.